السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. المرجو الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله، وبارطاجيو مع أصحابكم باش كتعمل فائدة. واللي عنده شي تعاليق يمكن ليه أنه يطرح التساؤلات ديالو. اليوم ان شاء الله غادي نبدا لكم موديول جديد ديال لي زانتيغي ماتيماتيك فينونسيير. انا يعني كنحاول ما امكن نخدم لكم يعني الماكسيموم هذا الشهر، هذا الشهر المبارك ديال رمضان، باش نتوما حتى نتوما تخدموا مزيان تكونوا مرتاحين. يعني ماشي تهونوا وتخليو لي كور ديالكم، تخليو لي موديولات كاملين هكذاك ما تخدموهمش. نو، خدموهم في الاول باش تكونوا كتعطيو واحد الاهتمام لداك الماده وكتسهلوا عليكم الخدمه. ابار سا يعني كيمكن لكم يعني كيبقى لكم وقت ديالكم كتخصصوه. المهم انكم تفيقوا بكري وتكونوا منظمين. غنبداو على بركه الله. ابليكاسيون 1. Calculer la valeur acquise d'un capital de 12,000 dirhams placé à intérêt composé de 8% pendant 5 ans. 2. Quel capital faut-il placer pendant 5 ans au taux de 3,5% l'an pour une valeur acquise de 9514,90 dirhams. 3. Un capital de 4 مليون و1000 dirhams placé à intérêt composé à capitalisation mensuelle au taux de 0,5% le mois. Au terme de placement, sa valeur acquise de 4,4185 dirhams. Calculer la durée du placement. Ok, donc حنايا غادي نخدموا هاد لي كيسيون ونبداو. يعني الحاجه اللي هي سهله، ما تجيناش يعني في شكل مي نحاولوا اننا نخدموا كل تمرين بواحد الطريقه اللي هي سهله. يعني اي حاجه كتكون بالضوابط ديالها بالعلاقات ديالها. حنا كنعرفوا الماتيماتيك فينونسيير يعني كيمشي تمرين بعلاقه باش كتحل داك التمرين وكيسهل عليك لي كلي ديالو انك تحلهم. دونك قالوا لينا calculer la valeur acquise d'un capital de 1,2000,000 dirhams placé à intérêt composé de 8% pendant 5 ans. ok, donc عندنا solution. السؤال رقم 1. donc قالوا لينا la valeur acquise. نحسبوا لا فالور اكيز. كنعرفوا بان لا فالور اكيز العلاقه ديالها يعني جد سهله ماشي صعيبه. اوكي، يعني باش غادي تحلها ما تلقاش واحد التعقيدات اللي هي يعني ما غاديش تجيك بشكل، مي غتحل بواحد الطريقه اللي هي جد سهله. كنعرفوا بان سي ان كتساوي سي زيرو فوا 1 بلس لو طون سور ان. هذه هي العلاقه اللي عندنا واللي غنخدموا بها. اوكي، حنا نستخدموا هاد المعلومات هادو باش نعمروهم في العلاقه ديالنا. عندنا سي ان كتساوي 1,2000,000 درهم فوا 1 بلس لو طو هو 8% أس 5 ياك. اللي غيخدم بالكالكولاتريس اللي خدام معايا اشنو غيلقى سي ان كتساوي 1,7631,936 درهم. هذا هو الحل ديالها. اوكي، هذا هو السؤال رقم 1. قالوا لنا السؤال رقم 2 شنو هو؟ Quel capital faut-il placer pendant 5 ans
au taux de 3,5% l'an pour une valeur acquise de هذا المونطون هذا 9514.90 درهم. اوكي. سؤال رقم 2 اشنو كيقول؟ le capital qu'il faut placer هو C0 ياك. خصنا نخدمو بالكابيتال بهذا المونطون هذا اللي عطاونا غنديرو هنا لا فالور اكيز كنقلبو يعني العلاقه. الا بغينا الفالور اكيز كنلقاوها، بغينا الكابيتال كنلقاوه، يعني كنبدلو غير في لا ميثود ديال العلاقه. 9514.90 فوا 1 بلس 3,5% اللي عطاوها لينا ياك، أس ناقص 5. اوكي. سي زيرو اللي خدام معايا بالكالكولاتيز غا شنو غيلقى 80,000 درهم. اوكي. اوكي هذا هو سي زيرو اللي كيساوي 80,000 درهم. دونك دابا عندنا لا كيسيون 3 شنو قالوا لينا؟ ان كابيتال دو 4 مليون و 1000 درهم بلاسي ا انتيري كومبوزي ا كابيتاليزاسيون mensuelle au taux de 0,5% le mois. Au terme de placement, sa valeur acquise de 4 مليون و 4185 درهم. Calculer la durée du placement. دونك هنا السؤال هو الكالكول ديال لا دوري دو بلاسمون. باش كنعرفوا حنايا لا دوري دو بلاسمون يعني كاين العلاقه ديالها لي زانتيغي الماتيماتيك فينونسيير، يعني كل حاجه كاينه العلاقه ديالها. ما عندكم فين تمشيو، ما عندكم فين تخلعوا، يعني ماتيماتيك فينونسيير يعني اسهل حاجه انكم تخدموها. دونك سؤال 3 لا دوري دو بلاسمون غنخدموا بهاد 4 مليون و 4185 درهم باش بهاد يعني هاد الفالور اكيس اللي عطاونا هاد الكابيتال باش حنا غنلقاو هاد لا دوري دو بلاسمون، يعني غنخدموا بهاد المعطيات، هاد المعطيات اللي هما عطاوهم لينا. اوكي. دونك عندنا 4 مليون و 4185 كتساوي 4 مليون و 1000 درهم فوا 1 زائد 0,5% أس ان اللي هي 4 مليون و 4185 على 4 مليون و 1000 كتساوي 1,0005%. يعني هذه ملي كتزاد راه كترجع هذا المونطون هذا. اوكي. كنخدموا على اسئلتنا كنخدموا باللوغ لوغاريتم. الكالكولاتريس يعني الناس اللي غادي تجيهم ساهله. كنخدموا بهذا المونطون هذا غيرجع هنا على هذا. اوكي. يعني ماشي شي حاجه صعيبه سور لوغ ديال 1.005 اللي كيساوي ان. اوكي. دونك المجهول ديالنا اللي لقيناه هو ان. دونك ملي غنحسبوا بالكالكولاتريس اللوغاريتم ديال هذا المونطون على هذا اللوغاريتم غيعطينا ان كتساوي 15 موا. اوكي. هنا سالينا هاد لابليكاسيون هادي. كنتمنى ان هاد الفيديو هادي ينال الاعجاب ديالكم. ان شاء الله باقي دوطخ اكزرسيس و دوطخ ابليكاسيون ديال هاد الموديول باش تجيبوا فيه واحد لا مونسيون ان شاء الله و دي بون نوت. شكرا والى اللقاء في فيديو اخر.